امال ليه بتقلب الاذرعه بتاعتها؟ عايزه تقول لامريكا والدول الاخرى انا ليا اذرع، لو حاولتوا تقربوا لي عشان المفاعلات النوويه انا والاذرع بتاعتي دي هكون جاهزين. هنتحرك. نعم. واضح؟ يعني الموضوع مش موضوع لا احنا مع فلسطين، لا ده هو قالها كده خامنئي، انا مش هدخل في حرب غزه لان قال يعني تحت ستار اصل حماس ما بلغتنيش. طبعا ده حجه. لا يعني اللي تقوم به الحوثي دلوقتي مش من اجل فلسطين وتحرير فلسطين والعدوان الصهيوني، ولو وقفوا النهارده ولا لهم علاقه بالكلام ده. بس عشان الناس تفهم، ما احنا بنحلل ليه؟ ما هو الفرق بين اي واحد ايه ده عشان فلسطين، لا ملوش علاقه بفلسطين. ده كل ده ايران بتحرك الاذرعه اللي قدامك الاربعه دول عشان لو حبت امريكا تضربها عشان النووي تقول له لا ده انا عندي 4 هيكبشوا عليك. النهارده امير عبد اللهيان وزير الخارجيه الايراني قال احنا ندعم الحوثي بالفعل ولكن لا نريد انه الحرب تتسع اكتر من ذلك. برافو عليك. النهارده ايوه قال كده النهارده، هو يدعم واضح لن يدخل يا احمد، قلت لك وبقول لك اهو. ولا ايران هتدخل. طيب تعال نشوف بقى لما حصل الضرب ده وحصل استهلاك الناس دي كلها. ايه اللي حصل؟ الصوره الثانيه كانت النتيجه ان بدأ الناس او السفن تسيب قناة السويس البحر الاحمر. وده شايف جاي اهي من عند دول الخليج ومن اسيا والصين، وراحت داخله على الايه راس الرجاء الصالح. راس الرجاء الصالح. طبعا في الشمال تحت السفيره الامريكيه للامم المتحده قالت ان من يوم هجمات الحوثيين 2000 سفينه ابتعدوا عن البحر الاحمر ودخلت حوالين راس الرجاء الصالح. طب ايه المشكله؟ عالميا دي بلوى. اول حاجه زياده مده الرحله. اذا انت بتزود ثمن الرحله، لان التكاليف هتصرف فلوس اكتر. اللي كانت ب 1500 بقت 4000 دولار بالظبط النهارده. الحاجه الثانيه، النهارده انت كنت بتمشي يا دوبك من هنا على البحر الاحمر كام ساعه تدخل على البحر المتوسط، وبعدين الحتت دي كان فيها عايز تصلح، عايز اصلاحات، عايز تموين اكل شرب موجود. الطريق الجديد ده ما فيهوش اي حاجه خالص، ده طريق في منتهى الخطوره وبالتالي للنقطه الثانيه التامين زاد. فكل دي اعباء على مين؟ على الانسان في العالم كله. وانا كلمتي دايما اقول نحن نعيش في عالم الاواني المستطرقه. يعني هي مصر اللي هتتضر بس قناه السويس؟ لا، ده العالم كله. التليفون بتاعك الايفون او التليفون اللي بتاعك هيزيد لان الرقائق بتاعته ما جايه لك من هنا ومن هنا وهيزيد ثمنها. فمن هنا اصبحت احنا كلنا في مشكله من ماذا يحدث فين؟ في البحر الاحمر. طب هل بصراحه انه اللي حاصل ده كله نقدر نقول سيناريو له هدف محدد؟ اقصد انه طريق الحرير، روسيا وتواجدها، امريكا تريد في هذه المنطقه تيجي مثلا زي ما عملوا قبل كده، ولازم نعمل قاعده في هذه المنطقه اخرى، قاعده اقصد في اليمن. وارد؟ وارد، القواعد دي وارده طبعا. هم كانوا عاوزين يدفعوا البدع لمصر عشان ياخدوا قاعده، عشان كده سياده الرئيس عمل في راس مناس القاعده عشان يشيلوا مقاوم بينها. القواعد طبعا، لان شوف المهمه احنا عرضنا قبل كده الصور اللي فاتت وشفنا قد ايه المهم المنطقه دي مهمه على مستوى اقتصاد العالم يا احمد. انا حاولت اشرحها بالراحه عشان تعرف ان احنا في اهم منطقه حيويه اقتصاديه في العالم. لما حصل كل هذا الكلام تمام بدأت أمريكا تتحرك. وبالتالي هنشوف الصورة الثانية إن طبعا